الساعة 1 بعد منتصف الليل. يلا السحور يقترب. يلا بقى نلبس ونجهز لان انا هنزل اتسحر بره. ايوه يا جماعه هتسحر بره، بس مش هتسحر في مكان، هتسحر في بيت. قررت انا واخواتي نتجمع ونتسحر في بيت اختي، فيلا بينا نجهز وننزل عشان نقضي اول ليله رمضان مع بعض كأسرة مع بعضينا، ونتسحر سوا ونجهز السحور مع بعض. يلا بينا يلا بينا نجهز. هلبس التريننج ده اللي هروح بيه لاخواتي طبعا. احنا نازله من بيت لبيت، فهلبس تريننج حاجه خفيفه عشان ابقى قاعده براحتي، لان الساعه 1 لسه، فالسحور اصلا الفجر بيأذن على الساعه 5 الا تلت، فلسه مده كبيره، لسه حوالي اكتر من 3 ساعات، فانا عايزه ابقى قاعده براحتي، فهلبس التريننج ده. فيلا بقى بينا نلبسه. ده شكل التريننج. اوكي عشان بقى نقعد براحتنا وننطلق وناكل بقى براحتنا وما اعرفش ايه. سحور يا جماعه سحور. هنصوم كتير قوي قوي قوي. هنصوم كام؟ هنقول من 12 ساعه. هنصوم حوالي 14 ساعه. الصيام يا جماعه حوالي 14 ساعه. لازم ناكل بقى. بالعكس يا جماعه، كل ما انت كنت خفيف اكتر كل ما انت ما حسيتش بالجوع، لكن لو عملت العكس كل بقى ما بتتفس في الاكل اكتر وبتاكل اكتر بتجوع كتير، لان المعده شغاله هضم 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 هضم. فنصيحه، اوعوا تقلوا في السحور. محدش يتقل في السحور، هتتعذب والله وهتجوع جدا جدا. نصيحه وعن تجربه، بلاش تتقلوا في السحور. كل على قد معدتك خالص، الطبيعي خالص يا جماعه. حتى لو هنصوم 14 ساعه 16 ساعه عادي، مش هتفرق. كل ما انت قللت الاكل كل ما انت ما حسيتش بالجوع. دي نصيحه انصحها لكم. بعد كده بقى هحط حاجه خفيفه كده، يعني هحط كحل بس في عيني، لان عيني مفيش اي حاجه خالص. واحط ليب جلوس فقط. ده الحاجات اللي انا احطها على وشي بس. اوكي يلا بينا. زي ما انتم شايفين الوش فرق بالسيمبل تاتشز اللي احنا حطيناها، فكده بقينا جاهزين خالص. فيلا بينا ننطلق على بيت اختي. يلا بينا يلا بينا نلبس الطرحه، ودي اخر خطوه. وصلنا مكان او عند بيت اختي عشان نتسحر سوا. طبعا لسه بدري جدا يا جماعه، بس احنا رحنا عشان نقعد سوا ونقضي اول ليله رمضان كلنا سوا. هنا تجهيزات السحور بقى. سحور اول يوم رمضان. انا يا جماعه متخصصه في الفول. الفول ده عندي تخصص، وان شاء الله نعمل لهم فول لرمضان 2024 حاجه كده جامده جدا ياكلوا صباحا ورا. بصوا يا جماعه، اهم عيش في رمضان ما ينفعش طبعا رمضان يجي من غير الكحك. الكحك ده احنا متخصصين فيه في بورسعيد بس، يعني مش هتروح القاهرة تلاقي العيش الكحك ده، لا هتلاقي عيش عادي. العيش الكحك ده عندنا فقط في بورسعيد، فاحنا في بورسعيد غير، يعني دايما هتلاقينا مميزين في حاجات كتيرة، وكل حاجة بنعمل لها الطقوس بتاعتها. فالعيش الكحك ده اهم حاجة على سفرة سحور رمضان كل سنة. وهنا يا جماعة كانت سفرة سحور اول يوم رمضان 2024 كانت جاهزة، او سحور رمضان 1445 عشان الناس ما تزعلش. تعالوا بقى اوريكم مكونات سفرة سحور اول يوم رمضان. طبعا اساسي عندنا يا جماعة ايه؟ الفول والبيض. انا بقى بحب البيض بالبسطرمة جدا، يعني في ناس بتحب البيض بالبيف وانا بحبه قوي، بس بصراحة اكتر نوع بيض انا بحبه البيض بالبسطرمة. قولوا لي انتوا كمان بتحبوا البيض بالبسطرمة ولا لا؟ تاني حاجة لازم تكون موجودة الفول. الفول بقى انا طبعا متخصصة في عمايل بالفول يا جماعة. انا احسن واحدة اكلك فول بالزيت الزيتون او بالزيت الحار بالليمون، حاجة كده ما تاكلهاش من احلى عربية فول هتاكلها من ايد روني المصري. اهم عنصر بقى، وده اغلب الناس ما بيجيبوش كتير، الطعمية او الفلافل. انا روني المصري مدمنة، ايوه يا جماعة مدمنة حاجة اسمها طعمي. انا مدمنة، انا بحب كل انواع الطعمية. وده طبعا العيش الجميل بتاعنا، العيش اللي البورسعيدية بس متخصصين فيه، اسمه عيش كحك. ايوه هو كحك، طعمه يا جماعة بندوم. احنا عندنا فرن اسمه فرن همام طرح البحر، اجمد واحد بيعمل العيش الكحك ده في بورسعيد، خطير. فسفرة سحور اول يوم رمضان بتكون مميزة جدا. طبعا سفرة سحور اول يوم رمضان ما ينفعش تفوز فيها الجبنة بالطماطم بالخيار، حاجات مميزة جدا. والحمد لله اتسحرنا، واخر حاجة نختم بيها يوم الزبادي طبعا دي لازم تكون معانا في سحور اول يوم رمضان. خلصنا اول رمضان نايت في رمضان 2024. خلصنا اول سحور النهارده، كان يوم حلو قوي، تجمع اخواتي كلهم وانا واخواتي مع بعض. الحمد لله ربنا يخلينا مع بعض ودايما مع بعض،
وبس كده. يلا بقى ما عادش تفصلنا دقائق بسيطة على صلاة الفجر، هنصلي الفجر وخلاص ننام. واحلى حاجة بقى ايه، ان بكرة اجازة فننام براحتنا ونصحى براحتنا. كل سنة وانتم طيبين ورمضانكم كريم. متنسوش بقى تدعوا لي، اي حد يفتكر المصري يقول لي اي دعوة تيجي في دماغه. ماشي، هستنى دعواتكم في الكومنتس.